لطالما كانت القدس منارة ثقافية فنية سياحية وتجارية، ولكل فترة خصائصها ومميزاتها التي تمثل انعكاسا للواقع السياسي العربي. فأين كانت قنصلية الجمهورية العربية المتحدة في الشيخ جراح؟ ومن من الرؤساء والملوك الذين تناولوا وجبة العشاء في فندق الزهراء؟ وكيف كانت القدس تبدو في فترة الستينيات وخلال فترة الانفتاح على محيطها العربي؟ كونوا معنا اليوم في رحلة مع الباحث طارق البكري في واحدة من سلسلة جلسات استكشاف الأعمال الفنية عن قرب، والتي ينفذها البرنامج العام خلال فترة معرض طبع في القدس. مرحبا، يعطيكم العافية. اليوم راح نروح بجولة في مدينة القدس خلال فترة الحكم الأردني للمدينة. يمكن مهم جدا بهاي الفترة أنه نركز على خلفية تاريخية، بداية لما الأردن كانت مستلمة مدينة القدس والضفة الغربية بعد الحرب. طبعا هذا كله راح يكون بناء على كليشيه من المطبعة العصرية في القدس اللي فيها كتير تفاصيل لمستشفيات، قنصليات، فنادق، شركات الطيران، الخطوط الجوية وإلى آخره. كل هاي الأماكن اللي كانت موجودة في مدينة القدس واللي تركزت في أماكن محددة غير عن أخرى. ليش راح نكون بهاي الجولة حاليا؟ مبدئيا بعد حرب 48 نقدر نحكي إنه الأردن استلمت جزء منكوب تماما من مدينة القدس. ليش؟ لأنه الشق الغربي من المدينة بعد ما صار في شق غربي، بعد ما انفصلت المدينة، كانت كل المؤسسات والدوائر الحكومية موجودة في الشق الغربي. يعني على سبيل المثال البريد، الوكالات السيارات، الدوائر الحكومية، كل الدوائر الحكومية كانت دائما موجودة بالشق الغربي من المدينة، بشارع مأمن الله وبشارع يافا. حتى الأسواق التجارية كانت متركزة بهديك المنطقة. طبعا هذا بيرجع لأنه كان في تخطيط هيكلي لمدينة القدس كان مركز على تلك المنطقة منها سنة 1918. يعني بنقدر نحكي انه من الأردن استلموا من الانتداب البريطاني كمقرات حكومية بعد النكبة فقط مبنيين لا غير، ألا هم اللي هي القشلة اللي هو مركز الشرطة عند باب الخليل، ومتحف الآثار الفلسطيني اللي هي اليوم الاحتلال أطلق عليه اسم روكفلر. فقط هدول مبنيين الحكوميين اللي الأردن وجدتهم وكانوا موجودين بعد ما صارت النكبة واستلموهم من الانتداب البريطاني بعد سقوط معظم فلسطين. طبعا بهذيك الفترة القدس وزي باقي فلسطين كانت عم بتعاني من اللي صار في 48. مدينة القدس كان فيها حوالي 65 ألف بني آدم بشقيها، بالآخر صفوا فقط حوالي 33 ألف فلسطيني، وناهيك عن اللاجئين الفلسطينيين اللي أجوا من حوالي 38 قرية حوالين القدس. جزء منهم ضل موجود في المدينة وجزء الآخر راح على الضفة الشرقية ومخيمات الضفة الغربية. طبعا بهذيك الفترة يعني كانت حتى لدرجة انه مدينة القدس قعدت سنة كاملة من غير كهرباء. شوف لأي درجة كانت الأوضاع سيئة في مدينة القدس بعد ال 48. وتاريخيا بعد ما صار مؤتمر أريحة وأصبحت الضفة الغربية جزء من المملكة الأردنية الهاشمية مع الحفاظ على عدم المساس بما سيحصل في القضية الفلسطينية. وزي ما حكينا انه الاردن استلمت مدينه منكوبه نوعا ما، لانه كل الدوائر الحكوميه كانت موجوده في غرب المدينه. على سبيل المثال كانت معظم الدوائر الحكومه من الزراعه ومصائد الاسماك، جمعيات التعاونيه، العمران، الغابات، المساحه، مصلحه الاذاعه اللاسلكيه الفلسطينيه، هاي كلها كانت في غرب المدينه، وجزء منها كان موجود في فندق او عماره المجلس الإسلامي الأعلى اللي هو كان فندق البالاس. ولاحقا زي ما حكينا ما تبقى من الدوائر الحكومية في شرق المدينة اللي هي القشلة مركز الشرطة ومتحف الآثار الفلسطيني اللي هو اليوم الاحتلال بيطلق عليه اسم روكفلر. طبعا بعد مؤتمر أريحة وبعد ما صارت الضفة الغربية جزء من المملكة الأردنية الهاشمية، الأردن بدأ يستثمر وبدأت مرحلة الازدهار نوعا ما في منطقة القدس.
خاصة في أماكن معينة اللي هي شوارع إحنا اليوم بنروح عليها وبنمر منها، ولكن كلها إلها أسماء، كانت في أسماء أخرى وفي إلها تاريخ وفي إلها ذكريات كمان عند الناس. يعني على سبيل المثال الخارطة اللي هي الكليشيه من المطبعة العصرية بتركز أكتر، موجود فيها شارع نابلس، شارع صلاح الدين، شارع الزهرة، وشارع السلطان سليمان. ولكن إحنا إذا بدنا نرجع شوي بالتاريخ، في أسامي شوارع اللي إحنا اليوم بنشوفها، مثلا صلاح الدين هو نفس شارع صلاح الدين اللي ما تغيرش اسمه، ولكن شارع على سبيل المثال السلطان سليمان كان اسمه شارع الملك حسين، وشارع الزهرة كان اسمه شارع بورسعيد. وإحنا هون بنشوف فاتورة أو ورقة لروحي الخطيب أمين القدس لما كان في عمارة سينما القدس، كان على هاي الوصل محطوط شارع بورسعيد، وتاريخ الوصل سنة 1961. ضلوا اسم الشارع بورسعيد لبعد الحرب. وبنشوف فاتورة أخرى كمان من روحي الخطيب، مع أنه كانش بفلسطين ولكن كان لسه بتصدر أوراق عنه من مدينة القدس. هاي الفاتورة من سنة 1968 ومحطوط فيها اسم شارع الزهراء، فتغير اسم شارع الزهراء من شارع بورسعيد إلى شارع الزهراء بعد الاحتلال. وزي ما قلنا إنه شارع السلطان سليمان كان اسمه شارع الملك حسين. شارع السلطان سليمان هو الشارع المحاذي لسور القدس بين باب الساهرة وباب العمود. بدنا نحكي أكتر عن شوية تفصيلات اللي هي موجودة في الخريطة. إذا في الخريطة موجود فنادق، خطوط جوية، قنصليات، مستشفيات، سينما، صحف، بنوك، مطاعم وإلى آخره. إذا بدنا نيجي نحكي مبدئيا عن المدارس، طبعا القدس خسرت كثيرا بعد نكبة 48 اللي هي الكليات اللي كانت موجودة في غرب المدينة، زي الكليات اللي كانت موجودة في الطالبية وفي شارع يافا، هي المدارس والكليات العربية. ولكن في مدارس اللي هي كانت موجودة أصلا في مدينة القدس، وهي طبعا بتتقسم لثلاث أجزاء، اللي هي المدارس الحكومية، ومدارس الأهلية اللي تابعة للكنائس، والمدارس اللي يضيف إلها يعني بعد النكبة اللي هي المدارس اللي تابعة للوكالة غوث وتشغيل اللاجئين. وطبعا طبق المنهاج الأردني في المدارس الفلسطينية في مدينة القدس، ورجعت نهضة التعليم على المدينة، وحتى وصلت لدرجة أنه كان بمرحلة معينة العرب اللي كانوا يجوا على فلسطين ويجوا على القدس بهذاك الوقت، كان مثلا من الكويت يجيبوا أبنائهم يتعلموا في مدارس القدس. يعني على سبيل المثال زي كلية شمت للبنات ومدرسة المطران في القدس، كانوا يجوا طلاب كويتيين يقيموا في مدينة القدس ويدرسوا في مدارس المدينة. وطبعا المدارس لليوم هي موجودة، المدارس الموجودة بهاي الشوارع زي مدارس مثلا زي مدرسة المطران، خليل السكاكيني، مدرسة الشمت، دار الطفل، والعديد من المدارس، دار الأولاد وغيرها من المدارس المقدسية. أما بالنسبة للبنوك، يعني تركزت البنوك بهذاك الوقت في شارعين أساسيين، اللي هم شارع صلاح الدين وشارع السلطان سليمان اللي كان يطلق عليه شارع الملك حسين. يعني على سبيل المثال ما لقيتش ولا أي بنك كان موجود في شارع الزهرة على سبيل المثال. يمكن كانت تركزت البنوك في منطقة شارع السلطان سليمان لوجود البنك العربي. طبعا البنك العربي تأسس سنة 1930 وكان في له فروع في يافا وفي حيفا وفي مناطق أخرى من فلسطين، ولكن بعد النكبة انتقلت الفروع الرئيسية كمان لمناطق أخرى. ولكن الفرع الأساسي للبنك العربي في مدينة القدس بشارع السلطان سليمان لليوم موجود بشكل رمزي في هذيك المنطقة. طبعا بهذا الشارع كان في العديد من البنوك زي بنك انترا، زي بنك بترا. أما بشارع صلاح الدين كان في مثلا بنك الأردن والبنك العقاري العربي وبنوك أخرى. مثلا على هاي الزاوية اللي هي على مفرق شارع الملك حسين وسلطان سليمان مع شارع صلاح الدين، كان في حوالي 3 بنوك في هاي الزاوية فقط. بالنسبة لفنادق المدينة كان في أكثر من 25 فندق،
وكانت الفنادق توزع، يعني كانت في فنادق، في نزل، أماكن إقامة، جيست هاوس، لأنه دائما مدينة القدس هي مدينة بتجتذب السياح من كل مكان في العالم. أسامي الفنادق الكبيرة لليوم موجودة، يعني مثلا زي ما نحكي عن الفندق الوطني، فندق الامباسادور، الكابيتال، كل هاي واللورنس، لليوم هي موجودة في مدينة القدس. في كانت فنادق اللي هي بترجع لعائلات عائلات مقدسية، مثلا زي عائلة بركات، فندق الريتز. في شركة الفنادق العربية سابقا زي فندق الامباسادور وغيره، عائلة أبو الحاج اللي كان لها فندق الوطني، ولاحقا صار لعائلة صلاح. فكل هاي الفنادق لليوم معظمها موجود في مدينة القدس، جزء منها رمم، جزء منها اتوسع وهيك. مثلا في عندنا كمان فندق السان جورج في مدينة القدس، اللي يعد اليوم برضو من أرقى الفنادق في المدينة، اللي كان في افتتاحه الملك حسين سنة 1965. وكانت معروف انه في عائلات مقدسية كانت تحب انها تعمل اعراسها في فنادق معينة في مدينة القدس، وزي الاورينت هاوس. الاورينت هاوس اللي هو بتملكه عائلة الحسيني. كثير كنا نسمع كيف كانت العائلات انها تعمل اعراسها في هذا الفندق. كثير دول كان في لها قنصليات وممثليات في مدينة القدس. وطبعا في جانب سياسي مهم بهذا الموضوع، انه طبعا العديد من الدول الأوروبية ما بتعترفش انه القدس بشقيها هي عاصمة لدولة الاحتلال، فعشان هيك كانت تكون في قنصليات موجودة في غرب المدينة وقنصلية بشرق المدينة. يعني اللي كان يفصل بين غرب وشرق المدينة هو الشارع وين بوابة مندلباوم، ولكن امتداده على مدى الشيخ جراح وللآخر كانت تفصل بين شرق وغرب المدينة. عشان هيك كانت في قنصليات موجودة في شرق المدينة مثلا في الشيخ جراح، وقنصليات تكون موجودة في غرب المدينة في أحياء مثلا زي الطالبية والبقعة والقطمون. طبعا احنا نحكي عن القنصلية مثلا زي الإيطالية والإسبانية والفرنسية وغيرها من هاي القنصليات. ولكن كان في قنصليتين حسب الكليشيه والخريطة السياحية في مدينة القدس بالشيخ جراح. كانت في قنصلية الجمهورية العربية المتحدة، اللي هي لما كانت في التحالف بين مصر وبين سوريا وشكلوا الجمهورية العربية المتحدة. كانت في منطقة الشيخ جراح بين المستشفى العيون والمستشفى الفرنساوي بآخر الطريق. وكانت في كمان القنصلية السعودية. القنصلية السعودية كانت قريبة من قصر إسعاف النشاشيبي في منطقة الشيخ جراح مقابل فندق الماونت سكوبس. فكل هاي كانت القنصليات الموجودة في مدينة القدس. وبالانتقال من القنصليات منروح للسينما. يعني كانت معظم أو كل السينمات قبل 48 موجودة فقط في غرب مدينة القدس، ما كان في أي سينما في الشق الشرقي من مدينة القدس. عشان هيك كان في لاحقا أنشئ 3 سينمات رئيسية في مدينة القدس. كانت في عندنا مثلا سينما القدس بشارع الزهرة، اللي هي أنشأتها شركة سينما القدس اللي تأسست سنة 1952، ولكن أول فيلم عرض في قاعة السينما كان سنة 1956. وكان في كمان عندنا سينما الحمراء اللي هي كانت لشركة مصايف رام الله، أنشئت سنة 1952. وكمان اللي هي طبعا اليوم موجودة كل هاي المباني، ولكن تغير استخدامها. وفي كمان كانت سينما النزهة. سينما النزهة اللي كانت تملكها عائلة فريتخ، تأسست سنة 1950، اللي هي اليوم مقر المسرح الوطني الفلسطيني الحكواتي. فهدول ال3 سينمات اللي كانوا يعرضوا الأفلام في المدينة، واستمروا لفترة الثمانينات بعرض الأفلام. وكمان يعني لما كانت القدس بهذا الانفتاح على محيطها العربي، لما كان الشخص يطلع من مدينة القدس باتجاه عمان وباتجاه الشام وبيروت، وكانت خطوط المواصلات تتحرك من مدينة القدس تحديدا من منطقة الكراجات من باب العمود ومن شارع نابلس باتجاه عمان، ومن باب الساهري أيضا باتجاه عمان وباتجاه دمشق وبيروت وبغداد والكويت. يعني حتى مثلا كان في صالون في مدينة القدس، صالون كوافير يعني. فمرة كان حاطط إعلان في جريدة فلسطين سنة 1964 إنه بشرى سارة لسيدات القدس إنه في
كوافير اسمه ريمون راح يجي على مدينة القدس على اساس انه يكون موجود في صالون فيينا اللي هو بعماره، كان صالون فيينا بعماره صندوقه في شارع صلاح الدين. فهاي الاعلانات كلياتها كانت تبين قديش القدس كانت يعني منفتحه على محيطها العربي بهداك الوقت. كتير كمان فنانين ومطربين اللي كانوا يجوا على مدينه القدس بفترة الستينات تحديدا. على سبيل المثال يعني هاي صورة لمريم فخر الدين كانت جاية على القدس من مطار القدس الدولي، وكان يقال انه مريم فخر الدين كانت بدها تمثل فيلم وكانت تكون فيه بدور راهبة، وكانت بدها تطلب موافقة الخوارنة كمان في القدس او رجال الدين في القدس على تمثيل هذا الدور، وانها يكون فيه اجزاء في مدينة القدس. ما بعرف اذا هذا الفيلم طلع الى النور او لا، ولكن مريم فخر الدين هاي الصورة لها في مدينة القدس. عمر الشريف وفاتن حمامة هاي الصورة كمان لهم في مدينة القدس، اجوا على القدس وعلى رام الله وعلى بيت لحم. ولكن كانت هذيك الفترة يعني اللي كان فيها عمر الشريف يجي يتردد كثير على مدينة القدس لما كانوا عم بيصوروا فيلم لورنس العرب في منطقة جنوب الأردن، في منطقة البدرة ووادي رم. فكان بهداك الوقت عمر الشريف مستأجر طائرة خاصة اللي كانت تنقله وبعدين ينزل في مطار القدس الدولي، وكان مقيم لفترة معينة في فندق الأمريكان كولوني. هذيك الفترة اللي شهدت حضور ومجيء كتير فنانين عرب لمدينة القدس. على سبيل المثال فيروز عملت حفل لها في رام الله، وكان فرقتها بتضم 78 راقص وراقصة، وكان مدير ومخرج فرقة فيروز هو شخص فلسطيني أصله من يافا اللي هو من عائلة الشريف. ولكن أهم زيارة لفيروز لفلسطين كانت بسنة 64 لمدينة القدس تحديدا، لما أجى البابا بولس السادس على فلسطين. فأجت فيروز رتلت في القدس وفي بيت لحم، وهي الزيارة الشهيرة للبابا سنة 64 اللي زار فيها الأراضي المقدسة، وثم انتقل عبر بوابة مندلباوم إلى الشق الغربي من مدينة القدس، وراح برضو كمان على الناصرة اللي كانت واقعة تحت حكم كمان الاحتلال الإسرائيلي من بعد سنة 48. فهاي الزيارات الكثيرة للفنانين لممثلين من هوليوود كمان اللي كانوا يجوا على مدينة القدس بهدف السياحة وبهدف كمان السياحة الدينية إذا صح التعبير بهداك الوقت. كمان مثلا هاي الصورة لفريد الأطرش. فريد الأطرش أجى على القدس سنة 61، ويقال إنه كمان عمل حفلة وغنى للملك حسين بعد ما أجى على القدس. هاي صورة فريد الأطرش في مطار القدس سنة 1961. وهون كمان مهم نركز على الدور اللي لعبه مطار القدس الدولي بهاي الحركة السياحية على مدينة القدس. طبعا تاريخيا مطار القدس الدولي اللي هو كان مطار عسكري أنشأه الانتداب البريطاني سنة 1920 في منطقة قلنديا، وكان مطار عطروت إلى أن سقطت القدس وتم احتلال هذا الجزء الكبير منها. فالمطار أصبح اسمه لما كنا تحت حكم الأردن مطار القدس الدولي. يعني بيذكر عارف العارف إنه على سبيل المثال سنة 1957 وحدة نزلت 6112 طائرة في مطار القدس الدولي. شوفوا الحركة قديش كانت على مدينة القدس. يعني كمان بذكر أمين حسيني، كان في كابتن طائرة اسمه أمين حسيني وهو لاحقا أصبح طيار خاص للملك حسين، إنه كانت المسافة بين مطار ماركا بعمان لمطار القدس الدولي 11 دقيقة فقط. وكانت دائما في حركة مستمرة على مطار القدس الدولي اللي كان يجي كل هدول الزوار للمدينة. وبسبب وجود مطار القدس الدولي كانت في شركات خطوط جوية عديدة في مدينة القدس. كان أقل إشي في 10 ل 12 شركة طيران، جزء منها شركات طيران عربية وشركات طيران أجنبية. على سبيل المثال زي ما احنا شايفين في الصورة KLM اللي هي الطيران الهولندي كانت موجودة في عمارة سينما القدس في شارع الزهرة.
وعلى فكره ضلت هي لبعد النكسه الكي ال ام في شارع الزهره. كانت موجوده مثلا الميدل ايست اللي هي الطيران اللبناني. بعد مرحله معينه كان في طيران لبنان وطيران الميدل ايست، ولكن هو اتحد سنه 1964. كان مكتبهم برضه في شارع الزهره مقابل فندق الزهراء، قبل صيدلية التظيظ. زي ما احنا كمان شايفين في الصورة الخطوط الجوية اللبنانية كانت في شارع الزهرة. أما خطوط عالية اللي هي الطيران اللي كان بخص المملكة الأردنية الهاشمية، طبعا هو الاسم عالية لأنه على اسم كريمة الملك حسين الكبرى اللي اسمها عالية. طبعا ضل اسم شركة الطيران عالية من سنة 63 لسنة 86، بعدين صارت الملكية الأردنية. كان مكتبهم موجود في أوائل شارع صلاح الدين على هذا المفترق اللي احنا شايفينه قدامنا مقابل كاتدرائية سان جورج من الجهة الخلفية. أما مثلا إير فرانس وكان في لها مكتب كبير جدا برضو بشارع الزهرة، بيمتد من 3 ل4 محلات في المدينة اللي هي زي ما احنا شايفينها في الصورة. وعلى فكرة ضل موجود إير فرانس في مدينة القدس لأواخر التسعينيات، وهي الصورة من أواخر التسعينيات للخطوط الجوية الفرنسية في برضو شارع الزهر زي ما احنا شايفين، واللي بمرحلة معينة كانت تملكها عائلة حرب سليمان حرب. أما الخطوط الجوية البريطانية أيضا كانت بشارع الزهرة، وكانت مقر في محل اللي اليوم موجود في حوش الفن الفلسطيني. هناك كانت البريتش ايرويز. بس إذا بدنا نروح على الخطوط الجوية الكويتية ما بنقدر إلا نركز على العلاقة الفلسطينية الكويتية اللي كانت موجودة بفترة الخمسينيات والستينيات. يعني لما سواء من افتتاح الخطوط الجوية الكويتية لإنشاء جامع في منطقة مطار القدس الدولي عفوا، للأملاك اللي كانت موجودة للكويتيين في مدينة القدس وفي الضفة الغربية بشكل عام. طبعا مرحلة معينة من كتر ما كانت في حركة بين القدس والكويت، كانوا أسبوعيا تطلع 4 طائرات من القدس للكويت بفترة الستينيات. يعني هاي كمان كلها موجودة في الإعلانات تبعت الخطوط الجوية الكويتية. من القدس 4 رحلات أسبوعية كل اثنين وأربعاء وجمعة وسبت بهذه الطائرات اللي كانت تنتقل من القدس إلى الكويت. وزي ما حكينا بالبداية كمان بالنسبة لموضوع التعليم، إنه كان في طلاب كويتيين يتعلموا في مدارس مدينة القدس. أما بالنسبة للخطوط الجوية الكويتية فكان موقعها على هذا المفترق في شارع الزهرة، اللي هي هاي المحلات على المفترق في المدينة. أما مستشفيات المدينة فمستشفيات الكبيرة اللي هي لليوم موجودة، زي مثلا مستشفى سان جون للعيون، مستشفى الفرنسي، مستشفى الزاوية الهندية، وهي المستشفيات الكبيرة. ولكن كانت في فكرة أنه يصير في مستشفى الحكومي في منطقة الشيخ جراح، وكان المفروض أنه ينتقل مستشفى الهوسبيس صاحب هاي الإطلالة الجميلة اللي الكل بيعرفها. أي حدا بيروح على البلد القديمة بيروح على النزل النمساوي أو الهوسبيس، بيطلع على السطوح ويشوف مدينة القدس منها. اللي هذا كان مستشفى ضلوا لسنة تقريبا 85 قبل ما يفتتح كنزل مرة أخرى. كانت في فكرة أنه ينتقل هذا المستشفى قبل 67 ويصير في منطقة الشيخ جراح، ولهذا السبب تم بناء المستشفى الحكومي في منطقة الشيخ جراح. ولكن بعد 67 سقطت المدينة بحزيران، ومبنى المستشفى أصبح مع دوائر حكومية إسرائيلية، صار مقر القيادة القطرية للشرطة الإسرائيلية. والمقرات الحكومية بشارع صلاح الدين أصبحت أيضا مقرات حكومية ومحاكم. بينما البريد اللي كان موجود بعمارة الوقف الإسلامي بشارع صلاح الدين كان موجود بعمارة اللي فيها فندق ريفولي من سنة 50 ل 56 كبريد، انتقل بعدين للمبنى المقابل له وكان مقر البريد لحد سنة 67. اليوم أصبح بريد الإسرائيلي، وأصبح هناك أيضا مقر للشرطة ومقر كمان لمستوطنين في هذا البناء. وأيضا مكتبة الأمانة اللي هي مكتبة أمانة القدس اللي كانت موجودة في عمارة سينما القدس. أيضا بعد 67 الاحتلال سيطر على كل شيء كان بيتعلق بأمانة القدس وبالحكومة الأردنية. مكتبة الأمانة
اللي احنا شايفينها في الصورة، هاي المكاتب أيضا لاحقا اتخذت هاي الكتب وانحطت في بناء جديد اللي هو مكتبة البلدية، أصبح يطلق عليه اليوم مكتبة أورشليم القدس المركزية أو مكتبة البلدية، اللي هي هاي الكتب اللي اتخذت من مكتبة الأمانة اللي كانت موجودة بشارع الزهرة. وهذا العشاء اللي كان والإعلانات اللي كنا نشوفها، وهذا العشاء اللي كان مفروض أنه يكون في فندق الشبرد في مدينة القدس، اليوم فندق الشبرد هدم وصار في مكانه مستوطنة إسرائيلية في الشيخ جراح، بينما مطار القدس الدولي اللي كان بوابة القدس والضفة الغربية وفلسطين للعالم اليوم أصبح حاجز قلنديا العسكري. فكل ما تبقى لنا هي شوية ذكريات وصور وإعلانات اللي كانت تنحط على لوحة الإعلانات اللي هاي موجودة من الفترة الأردنية في مدينة القدس. وكل هاي الذكريات ضلتها احنا بنضل نتذكرها، بنسمعها من ابائنا ومن اجدادنا، وبقيت لوحة الاعلانات اللي من فترة حكم الاردن لمدينة القدس فارغة زي ما احنا شايفينها اليوم.